كنتحكم فيهم تقريبا من 2022 حتى 2026، يعني 4 سنين. هذا النهار هذا داروا تقريبا، نقدر نقول لكم على حساب التواصل ديالي مع الاخوة اللي كاينين في ليبيا وفي تونس وفي الجزائر، لان كاين بعض الاخوة كنتواصل معاهم، فتقريبا وكاين حتى بعض المصريين، فقال بان الباقه اصبحت الان في السيرفرات ديال السيسكا. فالليبيين كانوا هضروا معايا شي اخوان.